هذه في حمام بلوان، دخلة تاع حمام بلوان. اسمها هذه الحسيبه ولا كيفاش؟ كاين جيبسي. جيبسي تاع حمام بلوان راهي غير لهنايا برك، مور هاد الديور هادوما غير هنا. هنا un mélange مع الكسرة، كاين اللي يسميها الفطير. هادو البراج. وهنا الله يبارك هو الملعب البلدي. لهنا رانا في مقطع الازرق، حمام ملوان لهيك، ولهيك justement petit barrage هيك سد صغير. les familles يجيو لهنايا. حب يقول السياحة ماشي غير سياحة معناتها البحر وكل حاجة، وانما كاين السياحة الجبلية، مصدر رزق سكان حمام الازرق في الصيف والربيع هو الواد هذايا. كاينه une piscine هنايا داخل، مسبح بلدي. هذا هو الواد. مسجد الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك، ما شاء الله. هذايا مسجد مقطع الازرق، الله يبارك، climatisé حتى تبرد. هذا بيت الوضوء، إيه الله يبارك. صلي ويرحمها ربي. هاي الميضة الله يبارك ما شاء الله. السلام عليكم. الله يبارك ما شاء الله. وكاينه حاجة يابا هنايا في مقطع الازرق او ال réseau ما كانش، على بعد 40 كيلومتر على العاصمة. ما كانش نجمه وما كانش Djezzy، كاين غير موبيليس برك. موبيليس ها او l'antenne الهيك الفوق كيما الكازيرنا هذيك. OK تخرج هاك ولا تحكم. ولكن هنا في المدينة هنا ولا هنايا هادو هما الخيرات تاع عمي الحاج، او قال لي يسكن الجهة جهة الجبل الفوق كامل. ها ما شاء الله تفاح 15000.